نصبولو الشبكة وصيدوه، اوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. نصبولو الشبكة وصيدوه، اوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. في القفص الضيق طيشوه، اوعدي وعلاش طيشوه، قولولي وعلاش. بعد ما كان يطير، بعد ما كان يطير، بعد ما كان يطير ويحوم وين ما يزهالو. على ناسو أهلو طيشوه، أوعدي وعلاش طيشوه، يبكي وينوح، يبكي وينوح، يبكي وينوح، وحيد حتى عينيه ذبالو. حتى سهر الليل علموه، أوعدي وعلاش علموه، عمره ما يرتاح، عمره ما يرتاح، مرار قوته رجع ما يحلالو. نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. في القفص الضيق طيشوه، أوعدي وعلاش طيشوه، قولولي وعلاش. لا منسال عليه، لا منسال عليه، لا منسال عليه، صار وحده يشبه خياله. حرقولو قلبه عذبوه، أوعدي وعلاش عذبوه، لا رحمة في القلوب، لا رحمة في القلوب، لا رحمة في القلوب، عنا حبس ويباتوا يحتالوا، ليل ونهار ويراقبوا، أوعدي وعلاش يراقبوا، ما غفلوش عليه، ما غفلوش عليه، نصبولو الشبكة وصيدوه. الو، نعم استاذ. نقول والله يعطيك الصحة، ربي يفرحك. صحة صحة، بالسلامة. زغرتي يا راتبه، خرج العربي. صحة والله. راتبه شوفي روحي طيبي ولا نقول لك انا نطيب وانت عاونيني. لا لا، عيط المصطفى يروح يجيبو. ايه صح، عندك الحق. بالك الحفرة طيحي تعرمي لي هنا حبابك، ذاك الطالو جاي يتمي. خليها زيدينا هالروبه قلعتها تزيديني تاني الصباط. الكاطو جاك بالطبع. البقلاوه عم بالي دخلت معجنه مزية مزية، خرجت لي دوغي الله. شتي وريها لها هايلة، يعطيك الصحة. كون جيتي يا لاله واحد دقيقة في الباب وانتي جيتي. صح ولا غير صح؟ زغرتو بنات. على سلامة السي العربي. صحة والهنا. جوزو جوزو. الحمد لله. جميلة، واش رايك؟ كطير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. مرحبا بكم. مرحبا بكم، يعطيكم الصحة. الصحة والهنا. الحمد لله راكم واجدين. مرحبا بكم، يعيشك. مرحبا بكم. انا نروح نبدل. كثر خيركم. واش راكي جميلة؟ لاباس؟ الله يرحمك، الله يرحمك. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. عمي طاهر اسمح لي. اسمح لي، وقت صح ما حضرتش يا عمي طاهر، ما كنتش هنا. خرجوك من الدار وما حضرتلكش. الناس كلها حضروا لدفينتك وانا ما حضرتش يا عمي طاهر. انا ما حضرتش. تاني دايرك كي بابا. استغفر الله. هكذا يا عمي طاهر، اسمح لي بزاف بزاف. ما حضرتلكش استهزيت في الحارة اللي درت وصي عليها. وراي الوصايا تغريت. كيفاش ندير يا عمي طاهر؟ كيفاش باش دوك نحل الباب هكذا؟ كيفاش فوتو هذاك نلقاه فارغ. شكون راح يحكي لي على الثورة؟ شكون راح يسهر معايا؟ حتى من نكونوا نلعبوا الضامة هكذا وانت كول. اسمعني يا عمي طاهر، اسمعني. ما تهديتش في الفيرما، ما تهديت لي والو، لا الحارة لا والو. استغفر الله، استغفر الله يا ربي، استغفر الله. عهدك، عهدك اللي راح نوقف. الشيء اللي وصيت عليه انا ان شاء الله راح نوقف عليه. الحارة، الفيرما، التراب. اسمح لي عمي طه، اسمح لي. استغفر الله، استغفر الله يا ربي، استغفر الله. الله يرحمك، الله يرحمك، الله يرحمك يا عمي طاهر. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الله صباح الخير. إن شاء الله ما يكون غير الخير. أنا كراك لاباس. والله مليح. لاباس. لاباس. السلام سي رابح، كراك لاباس. وأنت مليح؟ الحمد لله. يهضر الحق ولا مازال؟ مازال ما لحقش. انا نستناو. هاي الغايبه على قدرة الله. كما قلت هذاك هو الغايبه في حكم ربي وخلاص. سبحانه. انتم راكم لاباس؟ الحمد لله، انتم بخير. نعمه، الحمد لله. ان شاء الله يوصل بخير. ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. انا نستناوكم. وشنو هذا يا لاله؟ راكي طولتي. والله غير حيرتني معاك. من وقتاش انت تحبسي العربي ويهمك اخباره؟ العربي انا ما نحبوش. انا لو كان ما جاش في الوسط رفيق قال لي امشي نروحوا نديروا الواجب، والله ما نخرجها اليوم كامل. ايه فهمت. رفيق ولا يأمر وسي بوعلام يطبق. يا لاله رفيق فحل ويحب لي صلاحي. مليح كي ولا فحل، مالا نقولوا على سليمة بنتك يصالحك معاها ان شاء الله. اوف. هيا امشي. دقيقة سناني نرفد ساكي ونجي. واللي فيه الخير هو يجيبوا ربي وخلص. سبحان الله سبحان الله. بصح لي طول ما جاش. بعدك اسمع حكمهم كواعد، كاين حاجة ما تقدرش تعرفها. لا لا، جيت كواغط تكونوا مهنيين، كواغط صافيين وخارج بربي ان شاء الله. ان شاء الله. وبالك مصطفى تودر في الطريق. ايوا مصطفى كان في الميزك يتودر في الطريق. مصطفى في الطريق خير منك وخير مني. هذه هضره هذه، كلام مصطفى يغلط في الطريق. والله يا خويا قضية وقت برك هذاك ما كان. ان شاء الله تعطلوا في الطريق بالك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عمي ربح كي راك؟ لاباس وليدي رفيق، وانت واش راك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. النهار هذا راح يكون يبقى في التاريخ. كما قلت وليدي يبقى في التاريخ. يا سعدو يا اللي فعل الخير. الحق يطول ولا يقصر يبان. صح. في كلامك هذا خلي غير حاجة، يا سعدك يا فعل الخير. هذه هي الهضرة، يا سعدك يا فعل الخير. هذا كلام زين. على بركة الله. يحيا العمل ويحيا الطموح، تحيا المثابرة ويحيا الجد. واش حاب يقول هاد الهضرة؟ حاب يقول باللي الدنيا عطاتك من secrétaire ل directrice générale. حسدتني واقيل. والله والو، بالعكس فرحت لك وراني في قمة السعادة. لياس كملت خدمتك برا؟ على الشعرة وجيت طامع في حنانة قلبك. واش خصك؟ خاصني شيك تاع 100 مليون. واش دير ب 100 مليون؟ ماشي ندي 100 مليون، ندي 50 وال50 الاخرى نمشي بها الامور، ومن بعد نجيب لك les factures كامل وتشوفي بعينيك. هكذا راك حاب تقول نسرقوا رفيق؟ الله يهديك، عيب عليك. jamais انا نخمم هذا التخمام، بالعكس رفيق هو اللي قال لي روح عند نسيمة تعطي لك، ولا شفتي روحك متوسوسه هاو التليفون وعيطي له. Impossible. علاه impossible؟ رفيق راهو مع المدام في الحارة، العربي خرج من الحبس. ايوا العربي خرج من الحبس، الله يبارك. ما لا عطيني الشك. صباح الخير امل. صباح الخير دكتورة. ما تعيطيليش دكتور، تفهمنا بلي تعيطي لي ايمان. Déjà راكي صحيحه ما كيش مريضه، تفهمين؟ تفهمين. قل لك اول مرة نحس روحي انسانه وحيه. Bien sûr que t'es une personne، bien sûr que راكي حيه ومازال الحياة قدامك ان شاء الله، وان شاء الله منا على 20 سنة وتفكري مليح راح توصلي ل des places واحد ما وصل لهم. زعما نقدر نكمل قرايتي نلحق ونولي نخدم؟ Bien sûr que تقدري تكملي قرايتك، هذا c'est ton droit، surtout انت t'es une personne courageuse ambitieuse، وكي تحبي توصلي لحاجة توصلي لها، وانا راني هنا باش نعاونك. يا قلت لك ديريني كيما اختك ولا نسيتي؟ وإلا الياس وحده يدي 50 مليون. جمال لوان شحال يكونوا يدو؟ تسمى انا طلابه في وسطهم. يا جماعة الظلمة طاحت والسي العربي مازال ما جاش. بديت نتقلق، ربي يجيب الخير. هذا ما كان. الخرجه ماشي كيما الدخلة عمي رباح. الدخلة قادرين يدوك من دارك ويخرجوك بلا قرش، راك تعرف الخرجه لازم لها شوية اجراءات والامضاء على الوثائق، راك تعرف القانون. واش قال الاستاذ؟ راني غير نعيط لمصطفى مشي راه يرد، ماشي موايده نواني. لو كان جات الدنيا دنيا سي العربي ما يباتش ليلة وحده في الحبس. هذا ظلم، هذا ظلم. معليش، المهم هذا إذا قدر يثبت البراءة نتاعو باش ما يرجعش للحبس، وهذاك هو الصح. إن شاء الله عمي بوعلام، إن شاء الله. لا واش بك متقلقه؟ يقعدي يا نطولوا ما جاوش، يبالك مشكل تاع وراقي برك، كل عطله فيها خير، اقعدي مع ضيافك. عندك الحق رتيبه. واش راكي جميلة؟ لاباس. واش كاين؟ طولوا والله ماني عارفه، طولوا بزاف. دوخه والله دوخه بزاف الحال. ولا جا الله عليك. الحمد لله. هيا واش يا جماعة؟ السلام عليكم. عمي العربي ورحمة الله، على سلامتك. الله يسلمك وليدي. يا جماعة راهم مقلقين عليك. معليش العربي، الحمد لله كتلقى ربي سراحك. الحمد لله صحيت. امين. على سلامتك. صح وليدي صحيتك. الله يسلمك صحيتك. اهلا، بارك الله فيك. ما نسالكمش هاد الوقفة كاع. الله يسلمك، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. على سلامتك. الله يسلمك. تفضل عمي عربي، تقدرت ها؟ هذه هي واش تحب وليدي. الله يكثر خيرك كي جيتي وفرحتي معايا جميلة خويتي. بارك الله فيك. مازال انا نستناو. الحاج تفضل استاذ. لابد نال، ياك قلتو من صبر لابد نال، وانا صبرت يا سيدي، وانا صبرت، وانا صبرت يا سيدي، حد لا فادني، حد لا فادني بمسالة بمسالة. صبري صبر الحديد عندك جديد، وصبري صبر الحديد عندك جديد، وإلا صبر اليتيم مربي على الهنا. صبري صبر ضحية في يوم العيد، قبل الذبيحة، قبل الذبيحة وهي دهشانة دهشانة، ولا صبر حد في الزمان، لا صبر حد في الزمان، ولا صبر حد في الزمان، كيف يا سيدي صبرت أنا. عليه نحبسو يباتو يحتالو. ابدا عمري ما نزيد نتلفت لورايا، الماضي راني غلقت بابو وقضيت عليه، مضات حوالو كلها حتى للنهاية، ما باقي في البال غير الراحة بعد هو ليه. ليش ما صار قصة غير حكاية، طفت شموع وطاح لي السرار عليه، الماضي راني غلقت بابو وقضيت عليه. الرشوة وجنايا بياعين القرد يضحكوا على اللي يشريه، وإذا حقك كان الدار يسطع كي المرايا، القاضي بشطارته يغم ويهطيه، يحطم المظلوم ويزيد الظلم عناية، غاب الحق والباطل انتصوزات ماليه، ماضي راني غلقت بابه وقضيت عليه. محل الخير لا مني سومو ولا مني شريه، وإذا حقك كان دار يسطع كي المرايا، القاضي بشطارته يغمو ويغطيه، الرجوع ليك يا خالقي يا مولايا، الحق دايم يعلى يا سيدي لا يعلى عليه، الماضي راني غلقت بابه وقضيت عليه. الماضي راني غلقت بابه وقضيت عليه، مضات حوالو كلها حتى للنهاية، ما باقي في البال غير الراحة بعد هواليه، كي اللي شي ما صار بقات قصته غير حكاية، فات شموع وطاح لي السرار عليه، الماضي راني غلقت بابه وقضيت عليه، الماضي راني غلقت بابه وقضيت عليه. J'espère عجبتك سارة تاع اليوم. لو كان تشوف يا ابو علام كيفاش كانوا يخزروا فينا انا وحنان تحير. شكون فيهم؟ شكون حبيت؟ المسمومه وبنتها. تقلقيش روحك يا قمرة، هذوك ما يعياو يخدموا تحت رجليك، يغسلوا لك كرايك ويلبسوا لك الصباط. N'importe quoi، تمسخر تمسخر. كاش نهار تمسخرت بك انا ولا كيفاه؟ راني نقول لك لو كان ما يخدموش خماسات تحت رجليك ما نسماش انا بوعلام. خلينا من هاد الهضرة بوعلام. وسليمه دوك كيفاش؟ لا لا كي صمتي لي دوك القعدة، قاعد نقصر معاك، خسرتي لي كامل ال costaud. هيا نوضي ترقدي ولا نوض انايا؟ نوض. خلاص انا نروح نرقد، هيا تصبح على خير. راح نحلك. مرامي بنته ومعاديها ومرتاح، عايش مهني. ربي يهديك ان شاء الله يا ابو علام، ربي يهديك. هذا واش نقول لك. انا هذا الزواج ما يساعدنيش، بنتي ما نزوجهاش لواحد chômeur ما راه وارث والو. يا سيدي خدموا عندك وتهلا فيه، ما فيها والو. واش راكي تقولي؟ خدموا عندي؟ هذا دبارته يا لاله سليمة، سيد داخل يدير المراة والخدمة وبالك نزيد نقسم معاها رزقي. بابا انت ما تعرفش مصطفى، مصطفى عنده النيف. ما نحاولش نعرف، انا اللي نزوجك وانا اللي نجيب لك الراجل وانت تسكتي. علاش يا بابا راك دير لي هكا؟ علاش راك حاب توقف لي في ساعة؟ خيري يا انا يا هو. معناتها لو كان تروحي معاه الدار هذه ما تزيديش تشوفيها، والرزق تاعك ما تزيدش تشوفه هنا، فهمتي؟ بوعلام حرام عليك، هذه بنتك يا بوعلام. انت يا تسكتي كي نكون نهضر. من نهار تاع اليوم اعتبر نفسك.